عندكم ومرحبا بكم عندي ان شاء الله باذن الله في قناه في الغربه تي في ان شاء الله، اللي هتكون قناه المهاجر بامتياز وقناه الشباب اللي بغا يطلعوا ان شاء الله باذن الله لاوروبا. وتنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا في هذه القناه اللي غادي تكون ايجابيه ان شاء الله من جميع الجهات ان شاء الله باذن الله. تنتمنى ان شاء الله تقبلوني في هذا الفيديو، لا يكون هو اول فيديو ليا ان شاء الله باذن الله وحفظه. تنتمنى حظ موفق الشباب المغربي والشباب المغاربي بصفة عامة إن شاء الله في كاع الدول العربية، الجزائر، تونس، ليبيا، المغرب إن شاء الله. تنتمنى لكم مستقبل زاهر إن شاء الله بإذن الله. هذا الفيديو غنطرق فيه بزاف تاع المسائل. إلا بغيتي تطلع لأوروبا إن شاء الله، الحلول اللي طلع بها لأوروبا هو أن الإنسان يقدر يدفع دراسة إن شاء الله بإذن الله، يدفع الدراسة وبإذن الله يقرأ، يحاول يقرأ اللغة، يقرأ فهمتيني الحرفة، يقرا بزاف تاع الحوايج اللي تاهلوا ان شاء الله باش انه يوصل لاوروبا ويأهل راسو الوقت اللي يوصل انه يكون ان شاء الله باذن الله يكون مستقبل درجه درجه ان شاء الله باذن الله. بكاع الشباب جاو لنا وداروا وريقاتهم، كاين اللي جا فيزا سياحه، كاين اللي جا حارق على البحر. انا اوروبا ماشي ديالي، ديال الناس جميعا، اللي بغى يجي لها مرحبا به من كل قلبي. اقسم بالله العلي العظيم الى اوروبا باقي فيها ميدان ان شاء الله باذن الله، يعني بالعزيمه والقوه والاراده ان شاء الله غادي تحقق كل الامنيات ديالك ان شاء الله باذن الله في اوروبا. تنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ديروا ضغطوا على الجرس وديروا اشتراك ان شاء الله باذن الله باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله باذن الله. تنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله تستفيدوا منه بزاف. قد ما انا غادي ان شاء الله نطرق لكم، لا يعرفني ولا ما يعرفنيش من بعد بشويه بشويه ان الانسان غادي يعرفني ان شاء الله، ويعرف كيفاش الحياه ديالي اليوميات ديالي اللي تندوز في اوروبا. تنتمنى خير ان شاء الله لكاع الشباب. يعني نطرق الموضوع ديال ان شاء الله باذن الله طلع لاوروبا، ان الانسان يوجد راسو، يكون مؤهل، يكون عنده دبلوم حلاقه فهمتيني، ان يصوفي راسو في المغرب، يقرا، ما يضيعش الوقت فهمتي. اي حاجه يديرها، ماشي الانسان انه ضروري يقرا واحد القرايه اللي غادا تاهلوا يعني باش انكم كوا نو، واحد القرايه اللي غادي توعى فيها، اللي غادي تحقق بها يعني بزاف تاع الطرق لما تتوصل للغربه. ارض الغربه تتبغي شويه الوعي، شويه تكون عندك شويه الحرفه، تصوفي راسك. يعني في المغرب كنتي تتخدم، كنتي تتصوفي راسك في السوق، تتمشي تبيع وتشري في الحوايج، يعني خاصك اي حاجه تقبلها. نهار توصل لاوروبا الانسان يقدر انه يخدم في الزبل، يقدر يخدم في الشارع، يقدر يخدم في لوزينات ديال الحوايج، يعني داكشي اللي ما كنتيش تقبل عليه في بلادك الاصل ممكن ان بزز منك تقبله. يعني الانسان انه ما يجيش على اساس انه غيوصل لاوروبا غادي يلقاها قاوريه كما تيقولوا، غيلقى القاوريه، غادي الديسكوتيكا، غتلقى دار والديها ويرحبوا بك. ما كاينش هذاك الشيء اخويا، هذاك الشيء راه غير الدراري الله يهديهم وخلاص. لما تيوصلوا اول حاجه شنو تيدير؟ بحال روسيا، بحال كاس العالم. لما تيوصل لروسيا وصلوا بزاف، جابها روسيا تيمشي تيتعنق مع وحده وتيقول لها ندير معاك ستوري وهذا وبوسيني، وراه هنا تبوسوا راه حاجه عاديه، يعني ماشي حاجه اللي صعيبه، ولكن راه تيحرجها. يعني هنا راه ما تشوفوش ان المغاربه راه من الصعوبات انه يشد قاوريان قليل. يعني ما تسمعوش الكلام اللي هو يكون سلبي من الجهه ديال الناس اللي تتوصل لكم الهضره انها غلطه 100%. تنتمنى ان تاخذوا الحقيقه هي اللي غادي نعاود لكم بشويه بشويه وتحاول تستافد. كتجربتي انا جيت انا والعائله ديالي، جينا عن طريق البحر الحمد لله، جيت حار، ولكن ما كانش عندي طرق بزاف باش انني نوصل لاوروبا، وما كانش كان حلم من الاحلام. كان اضطريت ان كانت المشاكل ديال الحياه صعبات يعني اضطرينا. كان واحد الظرف اللي خلانا نوصل لاوروبا، والحمد لله كنت من الناس اللي صالحين في المجتمع. حاولت انني ندمج معهم، هما تيبغيو اندماج. باش ما كان انك تندمج لما توصل اوروبا، ما تفكرش انك توصل ديسكوتيك ولا بالنسبه لابواط ولا هذا، راه خليتيه في بلادك ودوسي اللبس، دوسي يعني الاوريجينال في بلادك، يعني ما تجيش هنا على اللبس. الوقت اللي تتوصل فيه حاول انك تقلب على اقل الصعوبات، ما تصعبش على حياتك. يعني اللي تصعب على حياته انه وفي الاخر تيرجع للمغرب هو يعني الشاب الفاشل. تيجي هنا تيقلب على الدريات، تيدخل خاصو يضرب النايك الاخرى ولا السيرفيت ولا هذا في المغرب.
راه 30 فرانك 6000 7000 تجيبها. مي هنايا راه الا دخلتي راه تسمع يعني غادي تسمع غتسمع اثمنه خياليه، يعني غتلقى ما بين 200 اورو 150 الاورو وانت طالع. يعني باش تشري سيرفيت راه خاصك تخدم عليها لنا وتضرب ثمنها، وغتجيك من الصعوبات انك تشريها وانت مولف انك تلبس كل سيمانه، وخاصك تمشي ديسكوتيكا هنا وانت جاي على اساس انك باش اول حاجه شنو الغلط اللي تيطيحوا فيه الشباب هنا هو انه ملي تيبان ليه اللبس الاوريجينال ولا هذا تدخل تتولي يدو خفيفه. اول حاجه ما عندوش 150 ولا 200 باش انه يشري السيرفيت، فهمتيني، باش انه يتفركاس ويمشي للديسكوتيكا بالسبت والقاوريه ولا ما يوفرهاش، لان الا ما خدمتيش ما توفرها صعيبه. باش تعطيك الدوله ولا هذا مساعدات ما تتوصلش لهذيك المساعدات اللي تعطيك الدوله باش تدفع اللجوء ولا هذا، راه ما توصلش باش تشري سيرفيت. شنو تينوضوا يديروا الشباب الله يهديهم؟ انه تينوضوا انه يدخلوا ويسرقوا ويحاولوا يعني اي حاجه بانت لهم ان من السهولات ان تشفر، ولكن راه من الصعوبات ان لو حصلوك الاولى الثانيه الثالثه تتجمع لك ان تياخذوا عليك النظره وتيسينياليوك. يعني هنايا في السيستيم تتسينيالا و يعني الرجوع الى البلد الاصل، يعني تنقولها ونعم نقولها تترجع لبلادك الاصلي. يعني تتجمع لك هنا، تتمشي لالمان تتجمع لك، تتمشي تسميوها الشطرافه، والشطرافه اللي هي تتخرج على كاع الشباب المغربي اللي كانوا دخلوا الى عقلتهم من 2015 دخلوا الشباب عن طريق تركيا ولا عن طريق اليونان صربيا، كانوا تجمع لهم الشطرافات كاين اللي 10 المليون وصلت ليه هنا ما تيرحموش. يعني باش انا نقول لك ان تجي هنا وتخون سيرفيت ولا تخون سبر ديال اديداس ولا نايك ولا هذا تتادي ثمن غالي عليك. يعني واحد الحلم اللي تعذبتي عليه وضربتي تماره وهذه باش انك تلبس سيرفيت وهنا باش دير ستوري وتصور ومع القاوريه راه تكون يعني في الطريق الى المغرب، يعني الرجوع الى المغرب. وانا ما تنبغي حتى شي شاب ودوز صراحه الشباب يعني شفتوهم كيفاش كانوا ينهبوا يسرقوا، يعني الله يهديهم صراحه. الحلم اللي كانوا هو حاطينه قدامهم انه يوصلوا لاوروبا يلبس مزيان يتصور مع نصرانيه، هذاك هو الفشل يعني بعينه. يعني الانسان تنوصي ان الانسان لو جا لاوروبا يحاول ياخذ طرق سهله. الطرق السهله هو انك تحاول تندمج مع الدوله والجامعه اللي تحطيت فيها ولا القريه اللي تحطيت فيها. هنا تكونوا على القريات، يعني ما تحطوكش في المدن باش انا كون ما تمشيش عارفينك الا دفعتي اللجوء ولا هذا تتمشي يعني يحطوك في المدينه من السهوله انك تدخل يعني المحل وتشفر فيه يعني بزاف تاع الحوايج، وهذا تيحاولوا ان يبعدوهم. ومن بعد شنو تيديروا الدراري الله يهديهم خاصهم يشدوا الطوبيس والباص وهذا باش يوصلوا انه ياخذ سيرفات الاخرى ويمشي للديسكوتيكا. يعني هذاك الحل راه هو ما واكلش في اوروبا. تنتمنى ان الانسان راه لبس في بلاده وعاش حياته كيف ما بغاو عاش الشباب ديالو الصغر. يعني فاش تجي لاوروبا ان تحاول ان تكون راسك، وقد ما كونتي راسك كنتي ولد صالح في المجتمع هنايا قد ما هما يديروا بحسابك يحطوك في اللائحه البيضاء، يعني ماشي السوداء، كاينه السوداء والبيضاء. يعني البيضاء يعني تحطوك انهم تتبقى عندهم يعني تيساعدوك في القرايه، تقدر تمشي دير حرفه، تيعطيوك واحد الوراق بروفيزوار. دوك الوراق بروفيزوار انا ما تيكسبوهمش الدراري ما عرفتش علاش. انا بالنسبه لي واحد من الناس كسبت هذوك الوراق بروفيزوار تيعطيوك ديال 6 شهور ديال كل دوله شنو تعطي. انا عطاتني كاين ديال 10 وهذا وبقيت خدام بهم. شنو تيدير الانسان هذوك بروفيزوار تيقدر يمشي يقرا بهم، يقدر يدير حرفه هنا الا ما تعلمهاش في المغرب يمشي يدير اللغه. يعني تكون مؤهل انه تيشوفوك تيحطوك على العين وتيشوفوك انك واش انك مؤهل ان تكون معاهم في الدوله ولا لا. في اوروبا انك مؤهل يعني تتبدل العقليه. انا قد ما الانسان تنصحه يبدل العقليه نهار يوصل لنا، يعني الانسان يحاول يبدل العقليه باش انه يمشي يعني يكون صالح لهم في المجتمع ويكون صالح لراسو ويكون راسو يقدر يتزوج يديروا يساعدوه. كاين مساعدات يعني ماشي من الناحيه الماديه ولا معنويه، يعني ما تكونش مساعدات اللي نقول لك ان مساعدات تجي اوروبا تلقى وجل لا نو ما خدمتيش انه ما جمعتيش الضرائب ديالك هنا تحكموا عليك الضرائب ديالك. ملي توصل لنا الدوله تتبقى تحسب فيك خدمتي هنا تتجمع الضرائب تيوصلوهم تطلع عندهم السيستم انك راه كونكوا خدام يعني ما تمشيش تشفار ما تمشيش ناعس باش يساعدوك بهذيك 150 اورو جوج سيمانات ولا 3 سيمانات. يعني راه والو راه ما تجيب هنا 150 اورو يعني كيما نقول راه ماشي بحال المغرب 30 الف ريال يعني شهريه. هنا 150 اورو ما تجيب لك والو يعني مده 3 ايام
تقدر تشري بها سيرفيت ولا سبرديله، هي مشات يعني ما تتنفع لك حتى شي حاجه. من الاحسن ان الانسان ينوض يخدم، يدبر على راسو ويمشي في الطريق المستقيم، وان شاء الله ربي غادي يسهل عليه وغيوصل ان شاء الله باذن الله، ويدير كاع داكشي كان تيحلم به، يدير طوموبيل، يدير بيرمي ديالو، يدير موطور، يدير وليدات. علاش لا؟ الانسان هنايا كاين فرص انك تكون راسك، دير الوليدات يساعدوك في الوليدات. يعني في القرايه من ناحيه البدايه تكون صعوبات، ولكن الانسان يحاول انه يخدم ويكون راسو. وكاين هذيك الساعه الانسان بطبيعه الحال انه الا ما كانش عنده الورق هذوك بروفيزوار، تيقدر انه يدفع الضرائب ديالو، يمشي للمحامي كيف درت انا، تدفع الضرائب ديالك، تدير المحامي ديالك، تتمشي تيشوف البنت ديالك ولا الوليد، عندك شي وليد كنتي مزوج، تيمشي يعني هنا يعني من الحاجات الخصوص يعني الانسان اللي مهمه جدا تاكدوا على الاولاد انهم خاصهم يدخلوا يندمجوا مع الكور ديالهم. خاص دير الام ديالو يوميا للمدرسه، واخا تكون صعوبات باش توصل للمدرسه، واحد 3 ولا 4 كيلومتر الانسان تيكون ما عندوش مركب في الاول، تيكون صعيب الحال. يعني باش ما كان نوصي الانسان الا جاب وليداتو يحاول يدخلهم قرايه، ما يخليهمش انهم ياخذش الفكر ديال المغاربه اللي كاين لا تيكبر عند ديريكت الابتدائي، تتكون هذه فكره غلطه. باش ما كان الانسان انه يكون راسو وليداتو من اللي تيحط رجليه، وقد ما الفكره غلطه عاوتاني. الا جا هو والمراه ديالو يقول لك لا نبرك انا، ما تمشيش تخلط مع نصارى كفار، هذيك غير هضره. انسان قد ما الانسان انه كون المراه ديالو تيكون انه مقبل على انه يعني تعاونوا على البر والتقوى، يعني تتكون يعني تعاون يد وحده يعني ما تتصفقش. يعني جوج يدين في اوروبا يلا تمشي قد قد مع الحياه. يعني راه واحد بوحدو هنا راه ما يسلكش راسو، تتكون صعيبه ما بين الكرا والماء والضوء والغاز. خلي المغرب غادي تشري بوطه ب 40 درهم ديالك الشهر، فهمتي، واخا الصالير ما كافيش، ولكن الانسان تيكون راسو فهمتيني، يعني تيمشي بشويه بشويه. هنايا تتوفر واحد شويه باش تخرج، باش تسافر، يعني من شهر لشهر تقدر توفر واحد شويه الانسان، يعني تيفوج على راساتو، تيكون يعني الحياه النظيفه ديالو، يمشي القهوه كيف الناس، تشري شي حاجه يمشي يشريها. يعني تنوصي انكم الانسان الا وصل يحاول ياكد على هذه النقطه، انه اندماج راه مهم للشباب المغربي والعربي بصفه عامه، لا جزائر لا تونس لا موريتاني لا الليبيين. تلاقيت مع بزاف تاع الجنسيات هنا وشفت كله العقليه ديالو كله على جير اوروبا. يعني وهادو باقي ان شاء الله تبعوني في حلقات اخرى ان شاء الله. الى عجبكم هذا الفيديو وركوا على الزر وديروا الاشتراك وديروا جيم وكومونتير، خليوا لي كومونتير بما امكن ان شاء الله باش نعرف يعني المواضيع اللي عندي ان شاء الله. ونبدا معكم هذا اول فيديو، تنتمنى انكم تدعموني. غتكون عندكم ان شاء الله قناه غنسميها في الغربه تيفي ان شاء الله، على طرق جميع المواضيع. غنولي نمشي عند الدراري اللي بلا اوراق، غنمشي عند الحراقه، غنمشي الدراري الناجحين ان شاء الله باذن الله. في اوروبا غادي نوصل لهم، في الالمان، في بلجيكا، فرنسا، في الالمان، غادي نمشي لايطاليا، لاسبانيا. غادي يكون ان شاء الله حلقات جميله جدا باذن الله، لا تستافدوا معايا فيها. الدراري الشباب كاع اللي باغي يوصل لاوروبا ان شاء الله غادي نسهل عليكم طرق بزاف، ان الا وصلتي منين غدوز ومنين غادي تخرج، يعني من القلب ديالي. هذاك الشيء اللي دوزت وهذاك الشيء اللي داز عليا، حتى انا دوزت يعني هذه المرحله، ونبغي نوصل لكم الحقيقه اللي غادي وتكون يعني في الصالح ديالكم وفي الصالح ديالي انا. ما غاديش ننصح الشباب يعني نعطيه واحد السلبيه الايجابيات بلا فايده، انا نعطيكم السلبيات والايجابيات، ونعطيك منين دوز باش تنجح، باش دير طريق باش تمشي، وإنا دوله غادي تستقر فيها وتكون فيها راسك. يعني انا نعطيك نسهل عليك الطريق، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيف على قلبكم باذن الله وحفظه. تنتمنى ديروا جيم والاشتراك. السلام عليكم.